السلام عليكم، معكم قناة فلوق محمد. عندنا هذا الموديل، اللهم بارك وزد في ذلك، مضروبة بالعافية. هذه كرسي كتجلس، هادو بيبان باللام، هنا كلشي مضروب بالعافية. هنا فين تحط شي ديكورات. كاين موديل خور، ها هي فين راها، اللهم بارك. هذه علاقة مصابين بقطبان ديال الحديد، شي حاجة صحيحة وستيل جديد. دابا هانتوما كتشوفو هذا كوفر وفي الوقت كرسي كتجلس تبلع هذاك الباب وتريح، تحط اي حاجة وتلبس السبادرين ديالك. نتوما كتشوفو اللام باكيط، جناب تا هما باللام، كلشي خشب مضروب بالعافية. شكرا الناس اللي كيبارطاجيو وديما يوصلكم الجديد. هنا تحط اي ديكور. الرجيلات هانتوما كتشوفوهم كي دايرين، كلشي لوح خشب، والبيبان مخلين لهم على حساب باش كتدخل الهواء، تنفيسه باكيط. شكرا الناس اللي كيبارطاجيو، ديما يوصلكم الجديد. العلاقة كي كتجي تعلق فيها الحوايج. ونلقى نتوما منا كرسي منا كوفر. دابا غادي نفتحو البيبان تشوفوها الديكور من الداخل كي دايرة، مضروبة بالعافية. كيبان موديل واحد، اللهم بارك وزد في ذلك. شكرا للناس اللي كيبارطاجيو. باكيط خلينا لهم على حساب باش كيتنفسوا. ها هو كي كتجي في المنظر، كرسي ها هو كي كيجي. شكرا.